سيدي رمضان. احنا مهمتنا حماية المواطن واسعاد داخل بشارة المركز. هل سيكون هناك جزء ثاني من صاحبك راجل؟ يا جماعة الخير، جهزوا قهوتكم وحطوا السماعات، لأن الفيديو هذا مليان مفاجآت. صاحبك راجل قلب الدنيا، ضحكنا، شدنا، وأصبح من أنجح الأعمال التونسية في الفترة الأخيرة. لكن السؤال اللي الكل يطرحه فيه، هل باش يكون فما جزء ثاني ولا الحكاية انتهت؟ اليوم باش نغوص في التفاصيل، نحكيو على التسريبات، التصريحات والتوقعات المستقبلية. قبل ما نبدأ، ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك الجديد أول بأول. يلا نبدأ. Niveau دارنا؟ شنو ال niveau اللي في دارك؟ ما زلتوا تدوشوا، تسخنوا الماء في سطل الحديد، تقولي niveau دارنا. صاحبك راجل كان تجربة فريدة في السينما التونسية، يجمع بين الأكشن والكوميديا بشخصيات قوية مثل عزوز ومهدي اللي تألقوا بأداء رهيب. الفيلم حقق نجاح ضخم مش كان في تونس، حتى خارجها، ودخل بقوة في ميمات التونسية. الشيخة. لكن هل فما أخبار رسمية عن جزء ثاني؟ رسميا المنتج والمخرج ما قالوا حتى شيء مؤكد حتى الآن، لكن حسب تصريحات المخرج قيس شقير إنه النجاح الكبير للفيلم والمسلسل خلى الإنتاج يفكر جديا في جزء ثاني بنسبة 99%. يعني الأمور واضحة، الجزء الثاني قريب برشا. لكن هنا السؤال اللي يطرح روحه، شنية القصة الجديدة اللي ممكن نشوفوها؟ هل باش يكملوا على نفس الشخصيات ولا نشوفوا مغامرة جديدة، شخصيات جديدة، ولا حتى ضيوف شرف من الجزء الأول؟ الشيء الوحيد اللي نعرفوه هو إنه الفريق ناوي يضحكنا كالعادة بطريقة مختلفة ومميزة. لكن نحب نسمع آرائكم، هل تحبوا تشوفوا جزء تاني من صاحبك راجل ولا تحبوا المسلسل يبقى بذكرياته الجميلة؟ اكتبوا لنا في التعليقات السيناريو اللي تحبوه وشنو تتمنوا تشوفوا في الجزء التاني. قبل ما نختم، ما تنسوش اللايك، الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكما نقوله دايما، تابعونا والمفاجآت جاية في الطريق.